ربما يموت اليوم الشاب وجواله كله صور حرام، والتويتر حقه صور حرام، والواتساب حقه غيبة ونميمة وأغاني ومقاطع، ويقابل الله عز وجل. أسألكم بالله، واحد منا يقدر يجي المسجد يصلي وفي جيبه خمر؟ لا. طيب نصلي في جيوبنا ايش الحين؟ شوف الشاب يصلي يقول يا أخي أنا ما أخشع، ليه الله ما خشعني؟ كيف تريد من الله يعطيك هذا العطاء العظيم اللي هو الخشوع في الصلاة وجوالك مليان وصاخة، مليان صور حرام، مليان غيبة ونميمة، مليان فلانة وفلنتانة تتصل عليهم، تبغى الله يعطيك الخشوع؟ ويل للمطففين، ويل لهم. الله يقول ويل للمطففين، من هم؟ الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. كيف اللي يفعلها مع الله؟ يبغى حقوقه كاملة من الله، يا رب خشعني وارزقني ووظفني وهدي زوجتي واصلح عيالي، بس يا الله ولا حق من حقوقك تأخذه. صلاة بالتثاؤب، صلاة الفجر ما فيه، صلاة العشاء من غير نفس، صلاة العصر نايم، الجوال مليان صور حرام، يقول يا رب عطني ارزقني، ياخذ حقوقه وحقوق الله ما يقدمها. أليس هذا من التطفيف؟